صباح الخير البنات، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم صابلي تاع العقيقة، يعني بنكهه مختلفة، وجبته لكم بمقادير مضبوطة، ويعني جبت لكم كمية تاع 20 حبه وانا درت 80 حبه، يتسمى انا دوبليت المقادير في 4. كما هي الوصفة الاصلية ديروا 150 غرام تاع الزبدة، انايا ضربت 150 ضربتها في 4 مع زوج صفار البيض. انا bien sûr المقادير انا ضربتهم في 4، نصف كاس سكر ناعم، انا كما كنتو تشوفوا لهنا درت زوج كيسان، ويعني ديروا كامل المقادير كيف كيف، يعني ماشي السكر مع الزبدة، وديروا كامل المقادير كيف كيف. هنا درت صفار البيض، نتوما كي ديروا كمية صغيرة ديروا يعني غير زوج صفار البيض في 150 غرام زبدة وفيها نصف كاس سكر ناعم. انا هنا كما قلت لكم درت كلش fois 4 parce que خرجت 80 حبه. هنا عندي لحظة، يعني لحظة عادية محمصه في الوصفة، ديروا ملعقتين. انا هنايا درت على ما اظن ضربت في 4، تاني حمصت كمية كبيرة باش درتها. كما قلت لكم انايا درت كمية كبيرة، درت قيمة 80 حبه. كما كنتو تشوفوا البنات درت هنا la vanille، bien sûr la vanille انا درت بودغ، انا ما تعجبنيش بزاف هذيك la vanille تاع يعني تاع القرع، à part l'arôme تاع القارص. كما كنتو تشوفوا هنا زدت la vanille، قلت لكم البنات هنا زدت la vanille. كما كنتو تشوفوا هنايا ضاعفت كامل المقادير، وزدت يعني النشاء. درت انايا هو في الوصفة تاع 125 150 غرام، ديروا ملعقتين، يعني 150 غرام تاع الزبدة، نصف كأس سكر ناعم، زوج صفار بيض، la vanille، زوج ملاعق تاع المايزينا تاع النشاء، وزوج ملاعق لحظة محمصة. يعني البنات وما تنسوش تاني واسمو القرصه تاع الملح. حنا راني نضيف في الفارينه في 150 لصقت لي 125 غرام، 150 غرام. ديروا البنات ديروا زوج كيسان تاع الفارينه، ويعني عينكم هي ميزانكم. وصفه تاع les sablés كامل نعرفوها، تجي عجينه طرية. هنا خلطت bien sûr المقادير ودرتهم، يعني درت لميت العجينة عجينه طرية. هنا كما كنتو تشوفوا في ال sachet عادي تاع الخبز، تكون نظيفة وبيضه. درتها البنات فرشتها من تحت باش تسهل عليا الخدمة، وجبتها كطابع. يعني انا كنت déjà بديت نطيب، هنا déjà طيبت السنيوه الاولى كما قلت لكم، parce que درت كمية تاع 80 حبه. شوفوا البنات يعني ما ديروهمش خشان وما ديروهمش رقاق، parce que حنديروا حبه فوق حبه وحنديروا لهم الكريمة لداخل. alors شوفوا كيفاش يجوا. ويعني الخدمة بال sachet تسهل بزاف، يعني تمتم كملتهم، يعني تسهل بالبزاف الخدمة. البنات صدقوني هاد الصابلي يجي بزاف بنين، يجي مخالف ما مديروه غير بالمعجون، يعني هذاك الذوق تاع اللحظة المحمصه يعني روعه روعه، صدقوني يجي بزاف بنين. يعني هنا انا درتو العقيقة، يعني كامل عجبهم الحمد لله. وجا يعني le goût تاعو مخالف على الصابلي العادي، يعني هذاك اللحظة هذيك عطات يعني فارق ما كنتش نستنى فيه، شغل عطات ذوق رائع. شوفوا البنات هنا ساويت كامل العجينة كيف تحتها، bien sûr ساويتها كامل، وعادي نفتحها داخل sachet ونطبعها يعني بال moule اللي حبيتوه. انا حبيته مدور هكا، تحبوا ديروا ovale، تحبوا نتوما واش راكو حابين. يعني عفوا البنات على الصوت تاعي parce que راني شوية ب la grippe. كيما كنتو تشوفوا البنات عمرت كامل، يعني نعمر نطيب. يعني هنا الطهي تاعهم على 170 درجة. أنا دايما يعني الحلويات تاوعي نطيبهم على 170 درجة، هادوما الحلويات الجافة. مده. تشوفوا البنات هذا تمتم طابلي، شوفوا واحد 14 دقيقة هكاك كان طايب البنات. العجينة ما تعجنوها، شوفوا عاود طميتها برك. هنا البنات نجي نوري لكم كريمة الزبدة اللي شوفوا انا طيبت كامل الكمية، درتها في سنيوه. انا بديت يعني نوري لكم كريمة الزبدة اللي درتها انايا. يعني البنات تجي بزاف بنينه، تجي هايلة. يعني هاد الكريمة ديروا فيها 100 غرام تاع الزبدة. زبدة انا استعملت هذه الصول، تعجبني بزاف بنينه. وهذه هي يعني اللحظة اللي استعملتها اروما، parce que هذيك لويا ما كاش مع عفوا مع ديروا لها ملعقة، 3 ملاعق، عفوا 3 ملاعق كبار تاع يكونوا bien bombés تاع سكر glace، وتخلطوا البنات مليح. يعني هاد المرحلة بزاف مهمة البنات، تخلطوا مليح الزبدة مع السكر حتى شوفوا كيفاش تجي، باش تجي الكريمة خفيفة. يعني كريمة الزبدة لازم لها ال fouet. شوفوا البنات وتزيدوا لها ملعقتين. انا كما كنتوا تشوفوا البنات انا ضاعفت المقادير، ضيفوا لها ملعقتين تاع اللحظة bien sûr. شوفوا الشوكولا انا خدت لي هذه ال pâte complète، داتها لي كيما نتوما في 100 غرام ديروا ملعقتين برك البنات. انا درت la boîte درتها كامل تاع المرجان، واللي حبت ديرها بال fraise ديرها، اللي حبت ديرها يعني اي نكهة تحب ديرها ديرها. انا حبيت نديرها بالشوكولا، يعني même هذيك الملعقه تاع اللحظة جات بزاف بنينه، même بال chocolat هذه جات هايلة. وتخلطوا البنات، يعني هذه الكريمة تجي بزاف بنينه. وهنا ستفتهم كامل وبديت نعمر، يعني البنات عمروهم bien هذوك هذه la pâte تاعنا تعمروها bien باش ماشي غير ناكلو غير العجينة، ناكلو الكريمة معاها. وتجي الله يبارك هذه الكريمة يعني كفاتني للكميه كامل، يعني جات سوا سوا. وعمرت انايا الحلوة تاعي parce que نحب يعني la pâte تكون ندخل فيها الكريمة. كيما كنتو تشوفوا هنا بديت يعني هكا بالحبه نسيي. شوفوا البنات، ومن بعد هنا تساويوها في ال côté. ومن بعد واش ديروا البنات، ديروها في الثلاجة يعني باش تبرد مليح الكريمة. انا درتها يعني درتها الصباح حتى العشية باش كلاصيتها. شوفوا البنات انا درت هذه الطريقة، يعني درت كمية كبيرة في دقيقة. شوفوا درت بزوج حبات يعني جات تمتم كملت. هنا البنات بديت نكلاصيها. هنا درت شوكولا الوجدان البيضة، تحبوا بال chocolat noir نتوما واش راكو حابين. انا donc درتها للعقيقه، يتسمى درت شوكولا بيضة عادي وخليتها تنشف. ومن بعد هنا درت لها ال nacré البنات كما كنتو تشوفوا عادي، يعني باش يعني تنتحف الحبة. وهذا هو الشكل النهائي البنات تاع الحلوة. لصقت لها دوك les motifs من الفوق parce que درتها العقيقة تاع بنوته، ربي يحفظها ان شاء الله. وشوفوا البنات هاد الحلوة تجي تذوب في الفم وتجي عندها نكهة رائعة. نتمنى ان شاء الله تجربوها، وما تنساوش البنات ديروا لي j'aime اذا عجبتكم الوصفة، والى اللقاء.